اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب قوي بدني عليه بعافيتك أو نالته قدرتي بفضل نعمتك أو بسطت إليه يدي بتوسعة رزقك أو احتجبت فيه عن الناس بسترك أو اتكلت فيه عند خوفي منه على أناتك ووثقت من سطوتك علي فيه بحلمك وعولت فيه على كرم عفوك. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين.